السلام بنات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ توحشتكم، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وشكرا لكم دائما متواجدين معايا. تنتمنى يعجبكم les vidéos الصغيرة اللي تندير لكم على قد الحال ديالي، وتنبغيكم كاملين بزاف بزاف بزاف. ودائما تنشارك معكم اي حاجة تنبغي نديرها لصحاب السكر ليا انا بعدا، تنبغي كلشي يستافد منها. الناس اللي فيهم السكر محرومين شحال من حاجة، وحتى انا كنت ما تنفكرش ناخذ شي حاجة بلا سكر، ولكن ملي بديت تندخل فيهم شحال من حاجة ولاو تيعجبوني. تنشكركم مرة اخرى. انا فضلت اليوم ان شاء الله بغيت نصاوب واحد العصير كيجي زوين بزاف وبسيط ساهل. هنايا غنوريكم الطريقة كيفاش. شدتني الضحكة حيت شريت واحد البطاطا البارح. هذه بطاطا حلوة وحده، عندي هنا بطاطا حلوة، عندي تقريبا 5 ديال الخيزويات، عندي 2 بنانات، عندي 2 كيويات، عندي اناناسه وحده واخرى راهم باقيين تما، نقدروا نشوفوا على حساب العصير. عندي هنا انا خدمت بال zéro على حساب فيا السكر هنا. صافي غادي نبقى نخدم غير بالعصير بهذا، وانتم يمكن لكم ديروا العصير الاخر حتى راه زوين. غير الناس اللي فيهم السكر تيمكن لهم يشربوا هذا العصير، والناس اللي ما فيهم السكر تيزيدوا السكر، ومن الاحسن شربوا هذا الشيء بلا سكر. والله عندنا واحد الوحدة د ال vanille عندي هنايا، غادي نسلقوا بعدا البطاطا ديالنا مع الخيزو. هانتوما انا كلشي غسلتو وجدتو، غادي نسلقهم وغنشللو الثاني. دابا راه اخباركم خيزو هو الرخيص، دابا تبارك الله جاي رمضان غادي يجيبو على خير. تنبغيو شوية ديال التشكيلات ديال العصير ساهلين وبساطين. انا دابا تنشارك معكم هاد الفيديوهات، ما تعرفوا نقدر نموت نقدر نبان الله اعلم، هاد السكر ما بغاش ينزل ليا، وصلت لواحد المرحلة اللي صعيبة بزاف بحال هكا. البطاطا راه تدخل حتى في العصير، البطاطا حلوة ماشي غير تنخضروا بها ولا تنشوها، لا تدخل حتى هي في العواصير، تتجي لذيذة بزاف. مازال فيديوهات وحده اخرى ان شاء الله. انا دابا المهنة ديالي كطباخه، تندير اي حاجة اللي طلبوها ليا في العمل ديالي، وتنشكر patron تي دائما تتقول لي صوري خذي الماء اللي بغيتي بصحتك وراحتك. هانتوما راه غتجربوا غتوليو مدمنين على العواصر اللي تندير لكم. هانتوما تنتمنى ان هاد العام اللي داز راه ما صمتش رمضان حيت الطبيبة ديالي منعاتني. تنتمنى ربي يشفيني نصوم رمضان حتى انايا الا خلاوني، حيت الطبيبة ديالي شوية تتقول لك لا تنشوف واش غتقد حتى داكشي تكاد ولا لا. انايا غنشللهم. غادي ناخدو القياس ديال الماء اللي غادي نسلقو فيه شوية، الا تسلق فيه هاد العصير. بسم الله. انا غنديرهم يتسلقوا ونجيو نكملو هادشي. انا دابا غديت الدراري وجمعت الكوزينة وسيقتها. الكوزينة ديالي تنحماق عليها، انا اهم حاجة عندي هي المطبخ. اصدقاء ديالي هما المواعن اخباركم تنموت على القالي وعلى المواعن الزوينين، تنحماق عليهم، ما تنحملش نخدم في شي مواعن يكونوا مارزين ولا ما زوينينش. دابا غندوزو للمرحلة على ما يتسلق لنا داكشي ويبرد، غنقاو هاد الخضر ونديرو هذا يبرد حتى هو مزيان. حنايا هادو بردو درتهم انا في الشارجم، بلا من شي حاجة نبغي نبردها تنحطها في الشارجم كاين الكولوندير بطاطا وخيزو. عفوا منكم راني نسيت هاد التوت، عنده واحد السمية بالفرنسي ولكن حنا تنعطولو التوت. هذا هي ما كاينه فيه في الصغر. دابا داكشي اللي كان بشحال هادي تقارض، ولاو تيزرعوا تيبيعوا بزباله فلوس. ها هما راه تيكونوا في بيم، في مرجان، تيكونوا في معارف، فما دزتو تيكونوا تيتباعوا. المهم الا ما كانوش هادو تتعوضوهم بالفريز، ماشي مشكل. انا بغيت ندير لكم شوية تشكيله ديال العصير على حساب سيدي رمضان ان شاء الله. غنبداو على بركة الله. الكمية دائما انا تنديرها كبيرة. انا في الوقت هادو ديك الكيوي قطعتو درتو لكم في الكويسات الصاص. دابا نمشيو نشربوه حنايا ب 15 درهم، دابا في القهوة تشربوه ب 25 درهم الكويز العصير، قرعه الماء من الفوق تتحط 100 درهم وتخرج. المهم صوبوا العصير راسكم، ها نتوما ساهل وبسيط. بطاطا خيزو هو اللي راه رخيص، والله يهديهم علينا هادشي ما كنقولو. شوفوا ها نتوما هاد التوت، ها الاناناس، داك البنان اللي سميتو يا ربي بوعويت. انا عيني كبيرة تندير بزاف، نشرب ونعاود. لا تجي غالي، تجي صوفيا، تجي مادام في العشية، تجي patron، كلشي تنخلي له في لسانو. عزازين عليا بزاف. انا اي عائلة طولت عندها تنبغيهم بحال دارنا بحال عائلتي، ما تنبقاش نحس براسي لا هذا غير patron ديالي غير خلصني صافي، ما دي ماشي دارنا. بالعكس خصكم تحبوا الناس وتحبوها بحال داركم، والكوزينه تبغيوها بحال ديال الشكل ديال داركم. هما راه تيشوفوا نتوما تتشوفوا المعاملة، الحمد لله المعاملة زوينة، عمرهم قللوا منا من الاحترام، تنشكرهم. انا دائما ليطرو تيبقى منو غير شي شوية باش نشوفوا باش ما يجيناش خفيف. الشاشيه ديال الفاني باش تعطيكم ديك النكهة ديال العصير، اختياري انا بغيت نديرها حيت عزيزه عليا. غادي نديرو نطحنو ان شاء الله ونجيب. هانتوما شوفوا معايا جا خاتر زوين حسن بزاف. انا راه الموت كيكس. شوفوا شحال جا زوين بزاف، الله يخلي لي صحيحتي. شوفوا معايا غادي نعمرو شي جوج كويسات. بسم الله. ما نعمر غير واحد حيت كلشي باقي في الخدمة. من بعد عاد نعمر ليهم في هادوك الكيويات اللي درت. ها نتوما بالصحة والراحة. تنقدم لكم هاد العصير زوين بالبطاطا الخيزو، وحق الله الا تيجا واعر. بغيتو ديروا ال vanille ديروا، ما بغيتوش بلاش. انا علاش درت هاد ال dessert الحلو؟ باش يعطيكم ديك الطيبة ديال الحلاوة. الناس اللي مرضين بالسكر، انا دائما تنقول لكم الناس اللي مرضين بالسكر تيمكن ليهم يصاوبوا. انا غادي نكبو نيت هنايا باش ملي تجي صوفيا تاخذ ديالها غالي. نديرو من côté les enfants. راه جبت لكم les crêpes مع الشوكولا مع هاد العواصر، تتجيو ديروا السكر. انا راه باقي لي عصير اخر، بركة عليا من الشريط راني تزويت. نزيد شوية. هانتوما بالصحة والراحة. تنتمنى يعجبكم هذا العصير البسيط. راه تيمكن لكم هذاك ال dessert الاخر صوت ديال التوت تيمكن لكم تعوضوه بال fraise او اي فاكهة اللي بغيتو. المهم دخلوا جميع ال dessert فاش ما حبيتو العصير ديالكم اولا ال dessert. انا عندي واحد البلاصة الفريغو تنكون مساليه ونوريها لكم. فيما تيكون عندي ال dessert بدا تيطيب شي شوية. تنقبط نغسلو ونديرو في بلاستيك ونديرو في فريغو. علاش؟ باش نهار اللي تنبغيو نديرو شي عصير تلقاو عندنا داك ال dessert اللي مقطع، ما يمكنناش نرميوه. انا بعدا ما تنرميش شي حاجة. المهم بالصحة والراحة. هانتوما شكرا لكم على الدعم ديالكم، على المعاملة ديالكم كاملين، وشكرا ولد عمي مسكين دائما تيدعمني في commentaire. عزيز شكرا ليك والله يوفقك في العمل ديالك. وبزاف الناس انا ما تنعرفهمش يديروا لي commentaire، تنشكركم من هذا المنبر وتنشكر المتابعين ديالي كاملين، تنموت عليكم كاملين.